سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. وجدت نفسي مضطرا لأخرج في هذا الفيديو بعد الندوة الصحفية لسيد فاخر عقب نهاية مباراة الجيش الملكي وأولمبيك خريبكة. أقسم لكم بالله على أن اللي من جيلي واللي كيعرف كرة القدم العالمية والوطنية حق معرفتها وعايش كرة القدم منذ الاستقلال إلى اليوم وسمع لتلك الندوة الصحفية ديال فاخر، اش غادي يقول مع رأيه؟ غايقول كنضيع انا الوقت مع هاد كرة القدم ومع هاد الرياضة الحالية. راه مشكل، راه ما جاء على لسان فاخر راه كارثة عظمى. كما أقول دائما، أين الاحتراف؟ أين هي كرة القدم المغربية؟ المسلك الذي تسلكه كرة القدم المغربية راه إلى الهاوية. كيف أن فريق أولمبيك خريبكة، الفريق العتيد، الفريق الكبير اللي عنده ألقاب واللي نشط البطولة المغربية أيام العز وأيام كرة القدم، يعيش هذه المشاكل. واش بغيتوا أن أولمبيك خريبكة تمشي في المسار اللي مشات فيه النادي القنيطري والنهضة الشطاطية وجمعية سالا وسير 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 من الأندية اللي طاحت طيحة ما بقات طلعت؟ كيف أن أولمبيك خريبكة اللاعبين ما كيتقاضاوش الخلصة ديالهم؟ كاين اللي قال لك ما الكرا ما مخلصينوش ليه، كاين اللي باقي المنح ديال la signature ما خداش. كارثة كارثة كارثة. وهذا كيبين بجلاء أن ما يقال عن احترافية كرة القدم المغربية غير هضرة، ودائما أقول هذا راه ما عندنا والو. إلا بغيتو تشوفوا الحقيقة راه ما يقال وما يجري على ألسن بعض المسيرين راه خاوي. ندوة فاخر أبانت على أن التسيير المغربي في الهاوية، ما كاين لا تسيير لا حب الملوك والو. أولمبيك تعيش هاد المشاكل، أولمبيك خريبكة. عاد باش نجيو للسي فاخر، وانت يا سي فاخر مدرب يعتمد عليك وكنقولوا على انه مدرب اطار وطني، كتقول مرة ثلاثة د المرات وانا كنحسب لك في التدخل ديالك كتقول ضربه حظ. متى كان البينالتي ضربه حظ؟ هاد الهضرة كيقولوها الناس الجهال، الناس اللي ما كيفهموش كره القدم العلمية الحديثة. كره البينالتي ولا كيتضرب بطرق علمية. الواحد اللي كيضرب بينالتي راه خصو يتريني عليه ويتريني عليه ويتريني عليه لي اش غنقول لك، لايام ولسنين، وكيبقى يركز وبطرق علمية. ما ندخلش لك، ما نقولش لك ان ال physique، ان كل هاد العلوم كتدخل في ضربه. دابا اللي ناض كيقول لك ضربه حظ، ما كاينش ضربه حظ في البينالتي. عندك ما عندكش بسلامه. والطريقة اللي خد بها اللاعب الكره والطريقة اللي ضرب بها البينالتي تبين ان ما كاين لا احتراف لا سيدي زكري والو، ما كاين والو. هذه هي الحقيقة. في هذيك اللحظة السي فاخر، الدقيقة 96 وعندك فرصة العمر وكتخلي اللاعب يمشي ياخذ الكره ويضربها، راه كان تأني وكان هدوء وكان الواحد يتكلم معاه ويبردو ويوريه اش غادي يدير، ما يخليهش غير يجي ويضرب بتلقائيه في لحظة مصيرية. على اي تبين على ان المشكل مشكل تسيير. كيف ان اولمبيك خريبكة تعيش هذه المشاكل، كيف ان السي فاخر قالوا له على ان الفريق ما بقاتش فيه ازمة وكيقول نعم وكيدخل، وانت السي فاخر تقتي بهم وعرفتي ما عندكش اللي يقول لك راه الدراري ما خداوش les primes، راه باقي الازمة مطروحة، وقلتي مشيت ودرت. حتى الاسئلة اللي طرحات على السي فاخر بكل صراحة ما كانتش ناضجة، ما كانتش كتصب في العمق، ما كانتش كتطرح المشكل الحقيقي ديال كره القدم المغربية. على كل حال لا تسيير لا نظام لا كرة القدم. راه حنا كرة القدم ديالنا راه مازال ما خدات الطريق الصحيح. اولمبيك خريبكة انهزمت، فينا هما المسيرين عاوتاني، فينا هما. المسيرين للمدينه؟ اين هي السلطات المحليه؟ السلطات المحلية ما تدخلش وتعتق الفريق وتنظم واحد الاجتماع وتبدا تاخذ ما هو ذهني وما هو انساني للاعبين وترجعهم حتى هذا لاعبين مع الجيش الملكي بدون تدريب. عباد الله، اش غادي نقولوا؟ ندبوا؟ اش غادي نقولوا؟ الحمد لله لاننا كنعترفوا ومؤمنين على ان كرة القدم المغربية ليست بخير. اش غادي يقول لي مضلل واللي كاتبين عليه شي؟ هذيك الندوة الصحفية ديال فاخير، والله ونشدها جملة جمله، تنخرج منها العجب. ولكن انا الان في حاله غير صحيه، وكنت غير كنتجول وطلعت مباشرة على ديك الندوة الصحفيه، وما بغيتش نبقى بلا ما نقول هذه الكلمات من الاعماق. مأساة كرة القدم المغربية ومأساة، وكيفاش غادي نقول على مدينة خريبكا، على أولمبيك خريبكا اللي كنكنوا ليه كل الاحترام وكل التقدير. هنا خص الجميع يتحمل مسؤوليته والجميع يتحاسب على أولمبيك خريبكا في مدينة خريبكا. لا مسؤولين، لا مكتب، لا سلطات، لا كل شيء خصو ينزل ويتحاسب معنا لانهم اضاعوا كرة القدم في خريبكا. عار، حشومه. وسي فاخير باش تبدا تقول لي بينالتي ضربة حظ، غير هذه الفكره. راك من الاطر المغربية المحترمه. راه البينالتي اليوم راه ولا كيتضرب بطرق علميه، ما بقاش فيه حظ. غتماركي غتماركي. وهادشي راه عشناه في صغرنا، ماشي حتى لدابا. انا كنعقل على الناس اللي كانوا كيضربوا les pénaltys، ما كيزقلش ليك البينالتي، كيضربوا بطرق علميه، داكشي دارسو وترينا به. الله يرحمه والله يرحمهم والله يرحمهم، وعلمونا كيفاش نضربوا البينالتيات. وانت دابا تجي تقول ضربه حظ. بغيتي كما هما كلما انهزم الفريق كيعلقوا المدرب، انت بغيتي تعلقها بداك ضربه حظ. ما كاين لا ضربه حظ، لا تسيير، لا مسؤولين، لا والو. مع الاسف، مع الاسف، مع الاسف على كره القدم باولمبيك خريبكا. الى اللقاء.